لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نحمده سبحانه وتعالى فإنه لم يزل حليما غفورا، وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة نكون بها يوم الحساب بإذن الله تعالى ممن ينقلب إلى أهله مسرورا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه ومصطفاه الذي أنجلت محاسنه شموسا وبدورا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. وعلى الذين أظهر الله بهم دينه من الأنبياء وجزاؤهم بما صبروا جزاء موفورا. أما بعد، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم القائل في محكم كتابه الكريم: فطلق آدم كلمات فطاب عليه إنه هو التواب الرحيم. إخوة الإيمان، إن العاشر من المحرم أي يوم عاشوراء مليء بالخيرات والفضائل والحوادث والعبر والصبر والدروس، وهو مشهور عند الأواخر والأوائل. في يوم عاشوراء تاب الله تعالى على سيدنا آدم، وفي يوم عاشوراء نجى الله سيدنا نوح عليه السلام وأنزله من السفينة محفوفا بالنصر. وفي يوم عاشوراء أنقذ الله سيدنا إبراهيم عليه السلام من النمروز. وفي يوم عاشوراء رد الله سيدنا يوسف عليه السلام على سيدنا يعقوب عليهما السلام. وفي يوم عاشوراء أظهر الله سيدنا موسى على فرعون الطاغية الظالم، وخلق الله لسيدنا موسى عليه السلام ولبني إسرائيل البحر. وفي أخرج سيدنا يونس من بطن الحوت، وكشفت ضرة سيدنا أيوب عليه السلام. وفي حصلت غزوة ذات رقاع. وفي يوم عاشوراء في يوم الجمعة في سنة 61 من الهجر كانت الفاجعة التي ألمت بالمسلمين بمقتل ست رسول الله صلى الله عليه وسلم، بمقتل أبي عبد الله الحسين ابن علي حفيد رسول الله صلى الله عليه وسلم وابن بنته فاطمة رضي الله عنهما. وعلى أيدي فئة ظالمة مات الحسين شهيدا وهو ابن 56 سنة، هو الذي قال فيه جده صلى الله عليه وسلم: وفي أخيه الحسن سيد صباب أهل الجنة. رواه الترمذي. وقال الحسين مني وأنا من الحسين، أي محبتي له كاملة ومحبته لي كاملة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. الحمد لله الذي نزع قلوب أوليائه عن الالتفات إلى زخرف الدنيا ونظرته، وصفى أسرارهم من الملاحظة خير حضرته، ثم استخلصها لعكوف على بساط عزه، ثم تجلى له بأسمائه وصفاته حتى أشرفت بأنوار معرفته. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، وعلى آله وأصحابه سادات الخلق وأئمته. أما بعد، أوصيكم بتقوى الله العظيم. يقول تبارك وتعالى: إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه: مر النبي صلى الله عليه وسلم بأناس
من اليهود وقد صاموا بيوم عاشوراء، فقالوا هذا اليوم الذي نجى الله فيه موسى وبني إسرائيل من الغرق وغرق فيه فرعون، وهذا فيه استقرت فيه السفينة على الجود، فصامه نوح وموسى شكرا لله عز وجل هذا اليوم. رواه أحمد. إخوة الإيمان والإسلام، كما تعلمون فإن الله تبارك وتعالى بعث الأنبياء مبشرين ومنذرين ليبلغوا الناس مصالح دينهم ودنياهم، فكانوا جميعا على دين الإسلام العظيم. وأول الأنبياء آدم ثم ابنه شيشة ثم إدريس، وكان البشر في زمانهم على الإسلام، لم يكن بينهم كافر، وإنما حدث الشرك والكفر بالله تعالى بعد وفاته إدريس. بعد وفاة إدريس فقد كان من بين إتباعه 5 رجال مسلمين صالحين يقال لهم ود وصواع ويعوق والنصر، وكان الناس يحبونهم كثيرا. فلما ماتوا ظهر إبليس لعنة الله عليه للناس بصور الإنسان ليفتنهم عن دين الإسلام، وأمرهم أن يعملوا تماثيل لهؤلاء الرجال ال5، ثم لما طالت الأيام ظهر لهم مرة أخرى في وقت كثير فيه الجهل والفساد في الأرض، وأمرهم أن يعبدوا هذا التماثيل الأصنام ال5 فأطاعوه وعبدوهم واتخذوهم الآلهة من دون الله، فصاروا كافرين مشركين. فأرسل الله سيدنا نوحا إلى هؤلاء الكفار، فصار يدعوهم بالليل والنهار والسر والجهر بترغيب وترهيب تارة أخرى، وظل هكذا 1000 إلى 50 سنة، ولكن أكثرهم لم يؤمن، بل استمروا على الدلالة والطغيان ونصبوا لهم العداوة. كانوا يستهزئون ويؤذونه ويضربونه من شدة الضرب، ثم يعافيه الله به ويعود إليه ويدعوهم إلى الإيمان من غير كلل ولا ملل. اللهم عم بالصلاة والتوفيق والنجاح والسلام رعايا المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر دين الإسلام، واقتل من حصل المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. قوموا إلى الصلاة وصووا صلوبكم يرحمكم الله.